يا يعني بسم الله الرحمن الرحيم، نضرب على كساس بنات العراق بالكفين، لا خليهم يكفرون برب العالمين. يعني مين؟ يعني الرعب سيمو الدمشقي قائد فيلق 512، لخلي بنات العراق من تسمع اسماءنا ترتعش او حق الرب والعرش. يعني شلفوا بنات العراق شامطهم بعر البراق، يهم بنات العراق يبلعون العر مع المعلاق والتبال وحد الالف عر. ها يلا وحق الرب والعباس شامطكم اجمل بطولة، بنات العراق تحت عياري محمولة، شامطكم على كساس خواتكم المقفولة، لخلي بنات العراق من ضربات عيرنا مهبولة، وبنات العراق من ضربات زبي مزلولة، شامطكم حتى بسيف الدولة لفجر بكساس بنات العراق القلب للمفعولة، وخلي بنات العراق تحت عيارة مشلولة. يا ولد تعالوا تعلموا من زلم سوريا الرجولة، ضارب على كساس خواتكم 10 عيورة، لفتح بكساس امهاتكم الكبسولة، وبنات العراق يبلعون العير مثل الغولة والبال وحد الالف عير. تعالوا ننزل على بنات العراق اجمل حملة، ليش خلي بنات العراق تحت عير تبلع النملة والبال وحد الالف عير مثل القملة، والبنات العراق تحت عير تمص العير مو معلمة، والبال وحد الالف عير صامتكم حتى برميات السلة، بنات العراق يسمعون المزلة ويسمعوا مني هذا اجمل طلة، والبال وحد الالف عير لبسكم البالة، بنات العار من ضربات عير يتناوشون العير من البطالة. ولد بال وحد الالف عير بنات العراق يشتغلون فلاح، واحد قرب والعباس صامتكم بعير رماح، لخلي بنات العراق يتناوشون العير كما يبلعون التفاح، وحق الرب نتناوش ويا بنات العراق تحت الرياح، لخليهم يصيحون من عير صياح مدري نباح، ولا عرفانين ان الرعب سيم الدمشقي يطب ليهم الوحش الذباح. والبال وحد الالف عير جايين تتحدون زلم سورية، او حق الله صامتكم بعير حتى بزبير الشرقية، صامتكم حتى جايين تتعلمون الرجولية، صامتكم لك على قصاص خواتكم لك حابة بالحكم البندقية مثل الروسية، والبال وحد الالف عير تتحدون الرعب سيمو الدمشقي زبير سورية. ها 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 ها.